خايب لا تتكبر، لا تتكبر، نصيحة من مخبر، نصيحة لوجه الله، لا تتكبر. الله وكيلك انت باكر عقبه ياك ملك الموت، الله وياكم محمد وعلي، لا تفيدك فلوس ولا تفيدك مسؤولية ولا تفيدك حماية ولا يفيدك عقال ولا يفيدك ربا ولا تفيدك شهرة، وكل شيء ما يفيدك، ولا يفيدك صاحب ولا تفيدك عائلة ولا يفيدك ولد ولا تفيدك تلد غير أعمالك فقط. دير بالك تتكبر، ها حرام علي بالحرب. خلنا اسولف لك حالتك لو متت. متت؟ الو السلام عليكم، ابو فلان مات، الحقوا وفزعوا، هاو هاو، وطارت الزلم وين للمستشفى، سووا له شهادة وفاه ولا خلاتها اخر جنازه. راسا انت من ابو فلان، من شيخ، من تبن، من مسؤول، من مشهور، انقلبت راسا صرت جنازه وحرام تاخيرها. يا بوك شطفوك غسلوك، ولازم يسبحون لان تصير نقص سالفتك ويعانه. حطوك خالي باليوقد، سيارة شوفونا سريعة يخلصون منك يردون، انت العباس الفضل، شوفونا سيارة سريعة طارب اليوقد. الو سلام عليكم عماد العميه، الله يساعدك، شلونك شلون اخبارك؟ اخوي مات العزيز، كسر قلوبنا والله، كسر ظهورنا، العشيرة كلها انكبت. يابا ايش تردون؟ قمجه وسوي له الغفه كبيرة ومرمره اصلية. صلاك صلت للقبر، زوروك الامام علي، حطك هذا قي هنا، هم ما بيهم حيل يشيلونك، بعد صرت ثقيل. طبيت الامام علي، زوروك ودوك للقبر، دفنوك. تسمع؟ واحد من عندهم كلاب من ربعك وصح. بكى عليك كذي، اصعدوا بالسيارة وصلوا لبصخه. اخ يا ابوي، شوف انه مطعم زين بروح الحسين، مو بالذول يذبحون بطايق. وطبوا للمطعم، اخوي تعال لنا بالمطعم، تعال شوف ويانا خطار وياويد. ها جاو العزيز هذا اللي يتكبر واضرب غوزه، والله ما لنا خلق نجدي. راح الجاي خيمتنا وسترنا. خامط كبرك العباس كذي، لا تتكبر، كن من تكن فآخرك إلى التراب، ما تنفعك بس أعمالك. لا تقول لي شيخ ضراط، ولا تقول لي مسؤول، ولا تقول لي نائب، ولا تقول لي وزير، ولا تقول لي تخربج. انت الله وكيلك حالك حال اي واحد مختل عقليا. لا المختل عقليا كفيلك الحسين اشرف منك. لا تكبر، امش عدل، بس اعمالك تفيدك يا من.